سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو واحد اخر جديد ومع طوموبيل واحدة اخرى جديدة. اخوتي، اليوم اخوتي رجعت لكم بالجولف TDI المعروفة بالزبره اخوتي، الموديل 2000 والديوانه 2009 اخوتي، ديازيل مازوت. اخوتي، نخليكم تشوفوها كيف ما العادة ونرجعوا نقولوا اخر اللي كاين ما يتقال ونقولوا الثمن ديالها. المهم اخوتي، كيف ما شفتوا معايا الطوموبيل الناضيه اخوتي، الجولف معروفة بصح، جولف TDI المعروفة بالزبره اخوتي، 8 ديال الخيل. كيف ما العادة الجولف كاملة معروفة ب 8 ديال الخيل. موديل 2000، ديوانه 2009 اخوتي، toutes options عامره. دابا بقى الثمن ديالها كيقول فيها مولا اخوتي 6 و700، يعني 6 و140 الف ريال اخوتي. غادي تلقاو العنوان، تلقاو النمرة ديالو في العنوان اخوتي. تواصلوا معاه وان شاء الله تكون من النصيب ديال شي واحد فيكم. هذا ما كان، تهلاو لي فراسكم بزاف، نشوفكم بفيديو واحد اخر ومع طوموبيل واحد اخر اخوتي. اعانكم الله، تشاو. ايه ايه صاحبي صاحبي، دير واحد الاشتراك في القناة، فعل الجرس باش توصل بكل جديد، وما تنساش واحد اللايك.